السلام عليكم اخوتي، غنعاودكم واحد الموقف في الفيديو، تفرج وخلي لي الراي ديالك في ال commentaire. جاتنا عندي واحد الاسيوية شربت من عندي العصير، وكما كتعرفوا اخوتي اي واحد كيجي للشاون كيطلع للجامع بزعفر باش يتمتع بالغروب. طلعت للجامع ودوزت الوقيته ديالها، وهي راجعه جبت الاصدقاء ديالها اللي كانوا معاها كاملين باش يشربوا من عندي العصير، وانا كنعصر لهم اخوتي وكنسمعها كتقول احسن عصير شربته في الحياة ديالي من عند هاد الدري هذا. وانا وعدت راسي اللي غنعطيها العصير فابور. ملي ساليت بغات تخلصني، قلت لها انا ملي كنت كنعصر لك سمعتك كتقول شي حوايج اللي فرحوني وانتينا تستاهل هاد العصير فابور. وما بغاتي صراحة، ما بغاتي، بقيت عليها حتى قنعتها. والغريب في الامر اخوتي هو غدا في الصباح غتجيب لي واحد ال cadeau اللي هو هذا، 3 خنيشات، واحدة فيها الحلوى، واحدة فيها الشوكولات، واحدة فيها نص كاف. كتبت فيهم واحد الرسالة حطيتها لي فوق الطابلة ومشات حالها. واللي واعرة واعرة هو شي واحد وداها. هذا اللي داها كنقول لك بصحتك الخاو، بصحتك. احنا باقي خصنا باش نوصلوا لهاد الناس هادو. لا ندعي الكمال، لا ندعي المثالية، نحن كغيرنا من البشر كلنا أخطاء، لكن الله بفضله أنعم علينا بالستر.